في بقى مجموعه حلول للاوفر فيتنج بروبلم سبيسيفيكلي. اول حاجه فكره الريجولاريزيشن. لو احنا اتكلمنا على لما كنا بنتكلم على الاوفر فيتنج كنا بنقول انه احد المشاكل ان انا حاطط موديل بنمبر اوف بارامترز او ببارامتر سايز اكبر من المطلوب، زي الاكزامبل اللي اتكلمنا عليه لما كان الريليشن شيب كوادراتيك وانا بحاول افيت فورس اوردر بولينوميال، فده معناه انه عدد البارامترز 4 بينما او 5 بينما الحقيقي 3. طيب ازاي ان انا اثبت او ان انا اتفادى مشكله الاوفر كومبلكس موديل ده في حاله الاوفر فيتنج؟ انا دايما يعني مش عايز ولا بارامتر او ولا ويت يدومينيت على الباقيين، بمعنى انه انا لو عندي 4 ويتس مثلا والترو فانكشن هي عباره عن 2 بس، فلو حطيت بنالتي على انه كل الويتس تبقى at a certain range مفيش ولا واحد فيهم يدومينيت، فانا كده اكني بحط بنالتي ان الموديل ما يبقاش كومبلكس. ودي فكره الريجولاريزيشن. الريجولاريزيشن بتقلب الاوبتمايزيشن بروبلم بتاعتي من unconstrained optimization. يعني ايه unconstrained optimization؟ يعني زي ما احنا بنتكلم لغايه دلوقتي ان انا عايز minimize الاوبجكتيف فانكشن بدون اي constraint. وعرفنا اللوس فانكشن اللي هي نيجاتيف لايكليهود، وكانت فانكشن في الانبوت الاكس والليبلز الواي والبارامترز الثيتا. الريجولاريزيشن بياد كونسترينت، والكونسترينت هنا بيبقى في الغالب فانكشن في البارامترز. اشهر ريجولاريزيشن هو ال L1 وال L2 ريجولاريزيشن. ايه الفرق بين L1 و L2 ريجولاريزيشن؟ هو انه انا بزود على اللوس فانكشن بتاعتي الماجنتيود او النورم بتاع كل البارامترز اللي في السيستم، او في حالتنا هنا كل الويتس. فلو الماجنتيود ده زاد معناها انه الاوبجكتيف فانكشن هتعلى، وبالتالي انا محتاج اغير البارامترز حتى لو كانت بتمينيمايز اللوس ولكنها البارامترز عاليه، فبالتالي ما زال ايه البارامترز محتاجه تتغير ويحصل لها تيوننج علشان تقلل الريجولاريزيشن بارامتر. ال L2 نورم زي ال L1 بالظبط، بس بدل ما بزود الماجنتيود بتاع البارامترز بزود الماجنتيود سكويرد او النورم سكويرد. ده ال L1 وال L2 نورم. فلو جينا نشوف، لو انا عندي اللوس فانكشن او الايرور بزيرو لكل التريننج اكزامبلز، ده مش هيخليني اقف. ممكن ستيل لو الايرور بزيرو بس البارامترز كبيره، فانا عندي ريسك الاوفر فيتنج، فهيفضل الالجوريثم مكمل لغايه لما يمينيمايز الايرور على الاثنين، وده كده حول البروبلم لكونستريند مينيمايزيشن بروبلم. حل تاني للاوفر فيتنج هو حل تشيب، ما هواش زي الريجولاريزيشن ان هو بيتعامل مع الاوبجكتيف فانكشن او الاوبتمايزيشن بروبلم، بنسيبها زي ما هي بالظبط، مش بنزود اي كونسترينت، بس بنعمل حاجه اسمها early stopping. احنا مش في حاله الريجولاريزيشن كنا بنفكر في الموديل كومبلكسيتي، بنحاول نقلل الموديل كومبلكسيتي. في حاله الايرلي ستوبنج احنا بنفكر ان احنا هنمونيتور البرفورمانس على الديفلوبمنت داتا، ولو لقينا at a point of time انه التريننج ايرور قليل او بيقل والديفلوبمنت ايرور ابتدى يزيد، هنبتدي نرجع في كلامنا ونأندو الستيب بتاعه البارامترز ابديت دي ونرجع للي قبلها. ليه؟ لان احنا كده اكننا داخلين في مرحله الاوفر فيتنج، ودي فكره بسيطه وبراكتيكالي بتحل مشكله الاوفر فيتنج في معظم الاحوال، وساعات ما بنضطرش نرجع للريجولاريزيشن، ولو ما حصلش بنعمل الاثنين، يعني بناد ريجولاريزيشن لوس زائد ان احنا بنمونيتور البرفورمانس على الديفلوبمنت داتا ونعمل ايرلي ستوب. الحل الثالث هو انه احنا بنعمل حاجه اسمها دروب اوت. الدروب اوت ده معناه انه كل شويه، يعني احنا الالجوريثم شغال في ايتريشنز وفي ستيبس، فكل فيو ستيبس بنبتدي نستوب سام ويتس فروم ليرنينج. يعني بدل ما هيحصل عندنا ابديت في كل الويتس، راندوملي هنشوز سام ويتس ونبطل ان احنا نابديت فيهم، حتى لو الالجوريثم بيقول لنا ان احنا محتاجين نابديت فيهم حاجه. equivalently ممكن نعمل الكلام ده في الانبوت. يعني احنا اتفقنا انه الجريدينت هو عباره عن الليرنينج ريت في الايرور في الانبوت،
فلو انا عملت دامبنج او دخلت سم انبوتس رغم ان ليهم فاليوز خليتهم بصفار، فده معناه ان انا هوقف الويتس بتاعتهم برضو فروم ليرنينج، فهي ايكويفالنت. ده بيؤدي لايه؟ بيؤدي انه بينتروديوس سم راندومايزيشن في الالجوريثم، وبالتالي بيمنع الاوفر فيتنج، لانه اكنه كده الراندومايزيشن ده بيخلي الالجوريثم مش حافظ التريننج داتا، ولكن جنرال. حتى لو الالجوريثم بيخلي او الجريدينت ديسنت الطبيعي بيخليه يمينيمايز التريننج ايرور، الراندومايزيشن ده بيخليه يبطل يمينيمايز الايرور ده راندوملي، وبالتالي بيمنع الاوفر فيتنج.